بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة بقى ايه؟ وصفة كوسة باللحمة المفرومة. بس ايه؟ دايت. شاطرين، يلا بينا. تك. نسيت تعمل لايك وفولو وشير لحبيب اخوك. يلا سلام، اعمل لايك اوعى تنسى. الكوسة هنشيل منها ايه؟ هنعملها كده بس بالمبشرة من المقشرة بتاعت المحشي. السمك بتاعها اللي احنا هنشتغل عليه. ماشي. كمية الكوسة كلها ايه هنركنها على جنب، ونقطع ايه البصل اللي هنشوحها فيه، توم، عصرة طماطم. نسخن الصينية بتاعتنا وننزل فيها بإيه ب15 جرام زبدة بلدي. نشوح البصل لغاية ما يدبل بس. هننزل بالكوسة بتاعتنا على البصل والثوم تتشوح معاهم، ننزل ميتها ونتبلها. طبعا توابل الكوسة وبتتشوح عشان تنزل ميتها ايه ملح وفلفل بس، مش هنحط لها أي حاجة تاني. حتى اللحمة المفرومة برضو ملح وفلفل بس وسبع بهارات. هو دي التوابل اللي احنا ايه محتاجينها. اللحمة المفرومة ننزل بشوية زيت زيتون مش كتير، برضو 15 جرام. أهم حاجة النار ما تبقاش عالية، هي طاسة سخنة عشان الزيت ما يتحرقش وإيه يبقى مسمم. اللحمة المفرومة الجميلة بتاعتنا شوية كده نروح عاملين إيه مواد مفرومة نوزعها عشان ما إيه تمسكش في بعض. وعايز أقول لكم إن اللحمة دي قليلة الدهن، يعني دهونها قليلة، عبارة عن ملح وفلفل وسبع بهارات، معلقة من كل حاجة فيهم، لأن دي ربع كيلو لحمة. بعد ما قلبنا ده المنظر الجميل بتاعها، هنسيبها على النار بالظبط 5 دقايق ل10 دقايق على نار ايه متوسطة. نكون فاتحين الفرن على درجة حرارة 200 من فوق ومن تحت. اتسبكت نروح عاملين ايه شايلينها ومدخلينها الفرن على درجة حرارة 200 لمدة بالظبط ربع ساعة، 20 دقيقة، تلت ساعة من على الشواية بس. تاخد ايه وش كده من فوق ونطلعها تدخل الفرن نقول لها جود باي. هننزل بإيه 25 جرام زبدة بلدي إيه ونشوح فيها الشعرية بالظبط. دي إيه بتاع 60 جرام شعرية أو 50 جرام، يعني مش كتير. أنا الميزان عندي بايظ فما وزنتش. فأنا عايز ننزل بالرز بتاعنا، حطينا الملح بتاعنا وهنقلبه إيه عشان نتشرب المية اللي فيه اللي إحنا إيه بعد ما غسلناه يعني. تمام. منه إيه ميزان معين نغطي عليه بقى عشان ده الرز بتاعنا أهو فاضل له دقيقة بالظبط ويستوي. أقسم بالله تحفة. هي وجبة متكاملة، 150 جرام رز وادي 200 جرام كوسة باللحمة المفرومة، حاجة تحفة. تقدروا تاكلوا جنبها شوية سلطة، هتبقى حاجة قمة في الروعة. وألف هنا، وما تنسوش تعملوا لايك وفولو وشير وتصلوا على النبي. السلام عليكم.